السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لو كا في تيفيا ديال بروراتا. نشوفوا ديفينيسيون تاع بروراتا. بروراتا est un pourcentage applicable à la TVA récupérable au cours d'une année civile. Il est déterminé sur la base des données de l'année précédente. Ça veut dire quoi? البروراتا هو واحد البورسونتاج en supposant que l'entreprise يعني l'entreprise كتكون عندها واحد les opérations exonérées, واحد les opérations soumises à la TVA imposable, واحد les opérations hors champ d'application. يعني الاخر كنشوفوا باش نديتيرمينيو نشوفوا التيفيا شحال غادي تريكيبيري. كنشوف واحد البورسونتاج كنحسبوه هو البروراتا، وكنبقاو دوك لي زوبيراسيون اللي فيهم بحال مثل يقدروا بحال الاخر فورنيتور دو بيرو. لي فورنيتور دو بيرو تقدر تستعملهم في واحد الاخر بالنسبه في واحد لي زوبيراسيون لي اكزونيري، وتقدر الاخر تستعملهم في واحد الحاجه اللي في واحد لي زوبيراسيون اللي امبوزابل. داكشي علاش كنحسبوا واحد البروراتا باش كنشوفوا كاع هذوك اللي فيهم اللي يقدروا يستعملوا في دي زوبيراسيون امبوزابل ويقدروا يكونوا اكزونيري. كنحسبوا داك البروراتا باش كنضربوها نضربوا ديك التيفيا في البروراتا، يعني هذاك هو البورسونتاج اللي نريكيبيريوه. غادي نشوفوا كي نديروا الاخر كي نديروا نحسبوها كتساوي بروراتا تيغال شيفر دافير امبوزابل يعني خاضع لداك التيفيا تي تي سي. كنحسبوه بتي تي سي بليس شيفر دافير اكزونيري افيك دروا ريدكسيون بليس تيفيا فيكتيف. دونك اللي كدير شيفر دافير اللي حققتهم واحد لي زوبيراسيون بحال تاع ليكسبورطاسيون. فاش كتدير ليكسبورطاسيون فراهم دوك لي زوبيراسيون اكزونيري مي افيك دروا دو ديكسيون، عندك الحق تريكيبيري تيفيا على لي فورنيسور اللي خلصتهم هنايا في المغرب. هذه تيفيا فيكتيف حيت هذه تيفيا يعني كنحسبوها على هذه، يعني كنحسبوها على دروا افيك دروا دو ديكسيون. على من كنديروها على النيميراتور. النيميراتور شنو هو هذا السطر كامل اللي حسبنا هنايا كنديروه لتحت بليس شيفر دافير اكزونيري سون دروا ديديكسيون، يعني هو اكزونيري كتبيع بلا تيفيا وما كتريكيبيرش التيفيا بحال لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. كتشريهم سون تيفيا وكتبيع سون تيفيا بليس شيفر دافير اور شون دابليكاسيون دو تيفيا. اور شون دو تيفيا ça veut dire واحد الاخر اللي ماشي اكزونيري وماشي امبوزابل، خارج النطاق ديال الكوميرسياليتي كما نقولوا، بحال لي زوبيراسيون سيفيل هما اصلا ما داخلينش في شي حاجه اللي سميتها كوميرسيال باش يكونوا يا اما امبوزابل يا اما اكزونيري. داكشي علاش كيكونوا اور شون دابليكاسيون. هذه هي الفورمول باش كنحسبوهم. كنديروا هكا كيف قلت الاخر كيكونوا شيفر دافير تي تي سي هنا، يعني كيكون عندك الا كان عندك اورتاكس ضربها في التيفيا في 1.2 ولا 1.14 على حسب التيفيا ديالو وكتخرج البروراتا. دابا انت خرجت البروراتا كي غادي دير؟ غتشوف ديك التيفيا ريكيبيرابل. البروراتا كنبليكيوها غير على التيفيا ريكيبيرابل، لحقاش كي قلنا انت عندك واحد لي زوبيراسيون لي امبوزابل خاضعين للضريبه، واحد لي زوبيراسيون اللي ما الاخر، يعني كديتيرمين داك البورسونتاج باش تعرف لا بارتي اللي غتقدر تريكيبيريها. شنو كنديرو؟ مونطون اور تاكس فوا طو دو تيفيا، هادي باش نخرجوا المونطو ديال التيفيا العادي فوا البروراتا. البروراتا هو داك البورسونتاج اللي حسبنا هنايا في البروراتا. والبروراتا بحال مثلو انت كتحسب في 2016 داكشي اللي حسبته في الثاني تاع 2016 كتخدم فيه في 2017، عاوتاني كتخدم في 2017 تحسبها وتخدم به في 2018 وانت غادي هكا. غادي نشوفوا واحد الطريقه عاوتاني باش كدير لها باش كتكون فارياسيون داكشي. هذه هي الطريقه باش كتحسب لي زوبيراسيون. غادي نشوفوا دابا سي لا فارياسيون دي بروراتا ديباس بليس او موان 5 بوين يعني 5%، il y a lieu de régularisation. إلا كانت بحال مثلو مثلا انت هاد العام حسبت في 2018 وخرجت لك بروراتا 80%، وحسبت في الاخر في 2019 وخرجت لك 90%، يعني الا كان الديفيرونس يا اما اكثر من 5 بوين يعني اكثر من 5% ولا اقل من 5%، كدير واحد الريغولاريزاسيون. الا خرجت لك بالضبط 5% يعني بحال مثلو في 2018 حسبت خرجت لك بروراتا 80 وفي 2019 خرجت لك 85، ما دير لا ريغولاريزاسيون لا والو. بصح الا كانت فايته تكون غير 86 ولا 87 ولا تكون قل عاوتاني 72 ولا خصك دير ريغولاريزاسيون. غادي نشوفوا كي كدير الريغولاريزاسيون. الريغولاريزاسيون كتكون بهذه الطريقه. الا كانت بليس دو 6% كيف قلنا بحال مثلو حسبت في 2018 خرجت لك 80 وحسبت في 2019 وخرج لك 86، هادي راه عندك الحق في واحد ديديكسيون كومبليمونتير. حيت حنا شنو قلنا البروراتا واحد البورسونتاج اللي عندك الحق انك تريكيبيريه. الا خرج لك 80% انت كنت ريكيبيريت غير 80%، والعام الجاي خرج لك 86%، صافي راه كان خصك تجيب تريكيبيري 86% ماشي غير 80%. داكشي ما هي بليس 6% ديديكسيون كومبليمونتير، يعني بحال الدوله خصها ترجع لك، كان خصك تريكيبيري واحد التيفيا واحد لابارتي ديال التيفيا وما ريكيبيريتهاش.
لو كا كونترير هي تكون موان 6% ريفيرسمون على ليطا. الا كانت اقل من 6% 6%، بحال مثلو قلنا 2018 نبقاو غير بنفس البورسونتاج مثلو 80%، او في 2019 خرجت لك مثلو 74%. الا خرجت لك 74% انت يا راك ريكيبيري 80% من داك المونطون، ولكن انت نورمالمون كان خصك تريكيبيري غير 74%. يعني هذه شنو؟ واحد لابارتي ريكيبيريتها وهي ماشي من حقك، هذه كتكون ريفيرسمون، يعني كترجع لليطا واحد الاخر، كتخلصها لليطا، تمشي تخلصها لدار الضرائب. هذه هي لوكا ديال الاخر. غادي نشوفوا واحد ليكزامبل خفيف باش نفهموا به مليح. هيا عندنا واحد ليكزercice. Une entreprise réalise au cours de l'année 2016 le chiffre d'affaires suivant: vente soumise à la TVA au taux de 20%, يعني هذا les chiffres d'affaires imposables. Vente exportée des produits avec droit de déduction. هذه قلنا l'exportation كتسمى exonérée avec droit de déduction. علاش؟ حنا عندنا واحد الريغل في الاخر في التيفيا كيقول لك على حسب التيريتوار. الا ما تكونسوماش داك البرودوي في المغرب يعني ما خصكش ما يخلصوا عليك هنايا الضريبه، غادي تمشي تما بحال مثل خلصتها فرنسا هي غتابليكي عليك داك لا لوا ديالها وداك الشيء افيك دروا دو ديكسيون. حيتاش غادي انت ملي غادي تدير هنايا مثلو كتشري واحد لي برودوي كتشريهم على الفورنيسور غادي تريكيبير عليه التيفيا حيتاش الفورنيسور ديال كاين في المغرب. هادو مهم اكزونير افيك دروا دو ديكسيون. هادو فونت اكزونيري سون دروا دو ديديكسيون كيف قلنا بحال الاخر بحال لاشا نتاع الاخر لي فونت نتاع الاخر نتاع لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي كتبيع بلا تيفيا وكتشري بلا تيفيا. فونت ريسيت اون بروفونونس داكتيفيتي اور شون دابليكاسيون. عندنا واحد لي فونت لي اور شون دابليكاسيون واحد لي زوبيراسيون سيفيل. ها هو المونطو ديالهم كاملين راهم اور تاكس. فكيف قلنا كنحسبوها على لي فونت باش كنحسبوا البروراتا كنابليكيوها على لي زاشا. صافي غادي نديرو دابا كاين الاخر نيميراتور. يعني هذا باش نحسبوا هذا غادي نشوفوا شيفر دافير امبوزابل تي تي سي. نشوف فونت سوميز على تيفيا غادي نشوفوا هذا المونطون اور تاكس فوا 1.2 حيت عندنا لو طو نتاع 20%. 1.2 باش غادي يخرج لك المونطون تي تي سي. ولا تحسب التيفيا ديالو ضربو 20% وتزيدها على المونطون. وما نشوف انت اللي على حساب الموالف تخدم بها وتجيك ساهله. فونت اكسبورتي دي برودوي افيك دروا دو ديكسيون يعني عندك الاخر حتى هذا خصو يكون تي تي سي كضربو في 1.2 حيت عندنا لو طو 20% باش يخرج لك المونطون تي تي سي. دابا صافي ها حنا خرجنا نيميراتور اللي قلنا ها هي 150 مليون و500 الف و 1.2 بليس 500 الف و 1.2 هو خرج لنا المونطون. غادي نحسبوا دابا الدينوميناتور شنو كيساوي. النيميراتور يعني هذاك الشيء اللي حسبناه هنايا 2 مليون و400 ها هي هذيك الشيء اللي درنا 2 مليون و400 بليس هذا المونطون ديال هاد الزوج 750 الف ديال فونت اكزونير سون درو دو ديكسيون بليس هذا فونت دو ريسيت اون بروفونونس داكتيفيتي اور شون دابليكاسيون. هاد الزوج غادي نجمعوهم وغادي نجمعوهم بالاور تاكس. علاش هادولا ما عندناش الحق ديجا حنا كان اكزونيري سون درو دو ديكسيون كنبيعو بلا تيفيا سون تيفيا وما كنريكوبيروش التيفيا. هذه نفس الحاجه راها اور شون دابليكاسيون يعني ما كنبيعوش بالتيفيا. داكشي علاش كندخلوهم اور تاكس. صافي كيخرج لك هذا كدير هذا المونطون ديال 2 مليون و400 مقسوم على هذا التوتال كيخرج لك ها هو خرج لنا واحد البورسونتاج 75%. يعني فوقاش حسبناها هذه حسبناها مثلا فوقاش عندنا في 2016. صافي دابا هنا في 2016 حسبنا البروراتا خرجت لنا 75%. يعني في العام الجاي غادي نابليكيو نبقاو نشوفوا دوك التيفيا ريكيبيرابل. قلنا دوك لي زيليمون اللي يقدروا يكونوا بوغ دي زوبيراسيون اكزونيري ولا بوغ دي زوبيراسيون امبوزابل يعني ما كنقدروش نديتيرمينيو كيف قلنا بحال الاخر الالكتريسيتي تقدر تستعملو باش دير واحد لي برودوي الفائده واحد لي برودوي اللي اكزونيري ولا يقدروا يكونوا بوغ دي برودوي امبوزابل. نفس الحاجه الالكتريسيتي لو لي زوتر شارج اللوايي يعني عندك شي محل ماش تقول له هاد لي زوبيراسيون اكزونيري غادي يدخلوا نستعملوا فيهم هادو نستعملوهم في هذا المحل واحد لي زوبيراسيون امبوزابل ما نستعملوهمش. يعني ما كتقدرش ديتيرميني بصح بالنسبه لي كيكونوا سيرمون يعني الاخر يعني ما كتابليكيش عليهم الاخر بروراتا. هما لي زوبيراسيون بحال لاشا دو مارشونديز يعني راه باين المارشونديز كتشريها باش كتبيعها ولا لاشا دو ماتيير بروميير يعني هادو صافي. صافي هنا حسبنا قلنا هاد 75% غادي نخدموا بها لي زوبيراسيون نتاع العام الجاي. غادي نشوف واحد ليكزيرسيس في الريغولاريزاسيون. او كور دي موا افريل 2000
l'entreprise Alpha a acheté un matériel au prix de 200,000 dirhams, hors taxe, amortissable 5 ans, TVA 20%. Le prorata de déduction calculé sur la base des recettes de 1999 et appliqué en 2000 était de 85%. مثلو حسبنا في 1999 وخرجنا البروراتا هي 85%، يعني فوقاش نابليكيوها على لي زيليمون نتاع 2000 يعني نتاع العام لاني سويفون. هي عطاونا هنايا واحد الاخر شونجمون تاع لي تو دو prorata au cours des années suivantes. Le prorata de déduction varie comme suit. عندنا في 2001 74%، 92% في 2002، 87% في 2003، 95% في 2004، 80% في 2005، 71% في 2006. غادي نشوفوا دابا السوليسيون. غادي نبقاو نديرو الريغولاريزاسيون تاع بروراتا. عندنا الاولى شنو كنحسبوا نهار اللي شرينا لوغ دو لاشا TVA ديديكتيبل 200,000 اللي هو البري ديال الاخر ديال الماتيريال فوا 20% فوا 85% اللي هو الطون نتاع بروراتا. شنو خرج لك 40,000 هو لو مونطو ديال التيفيا فوا 85%، يعني ها شحال ريكيبيرينا 34,000. شنو قال لك في 2001 شحال رجعت 74%، وحنا شحال كان عندنا في الاول 85%، يعني راه الشونجمون قل من 5%، يعني راه ولات 74%. يعني غادي نديرو واحد الريغولاريزاسيون. قلنا فاش كتكون قل من 5 بوين ولا اكثر من 5 بوين كنديرو الريغولاريزاسيون. هي 74%. غادي نشوفوا في 2001 شنو غادي نديرو. ديك التيفيا اللي ريكيبيري القديمه موان ديك 40,000 ديال التيفيا اللي قبل ما نابليكيو عليها هذا البورسونتاج فوا لو طون تاع البروراتا الجديد. غادي يخرج لك واحد المونطو تضربو في 1 على 5. علاش؟ لحقاش عندنا داك الماتيريال امورتيسابل سيغ 5 ans، دونك غير عام كل عام كتضرب فاش كتخرج لك داك المونطو كتضربو في 1 على 5. هاي شحال خرجتنا بالبليس. شنو كتعني بالبليس؟ حنا كنا ريكيبيرينا واحد المونطو كبير نتاع 34,000 مي كنقص نورمالمون خصنا نريكيبيري واحد لوطو واحد المونطو قل منه، يعني خصنا ندير واحد الفيرسومون، خصنا نمشيو للدوله نخلصوا لها هذا المونطو اللي زايد. فاش تخرج بالبليس صافي دير خصك تمشي تخلص للدوله هذا المونطو. في 2002 شحال عندنا 2002 ولا 92%، يعني راه بليس دو 5 بوين. غادي نديرو ريغولاريزاسيون. شنو غادي نديرو؟ نفس ديما كنبقاو نخدموا غير بهذا 34,000 موان 40,000 اللي هي المونطو ديال التيفيا قبل ما ابليكيو عليه بروراتا فوا 92% اللي هو لو طو الجديد نتاع البروراتا. 92% فوا 1/5 بحال الاولى تخرج لك موان 560. كتسمى ديديكسيون. فاش تخرج لك بالموان قلنا يعني انت راك كتسال للدوله موان 560 صافي دير انت كتسال للدوله، يعني الدوله خصك تريكيبيري عند الدوله واحد المونطون ديال 560. في 2003 87%. 87% الى قارنتها مع 85% راه زادت غير ب 2 بوين، دونك مازال ما فتناش 5 بوين، دونك ماشي نديرو الريغولاريزاسيون في 2003. فارياسيون نا با ديباسي 5 بوين 5%. في 2004 شحال خرجت لنا 95%. نقارنوها مع هذه راها بليس دو 10 بوين. ديما كتبقى تقارنها مع لاني دو ريفيرونس اللي هو العام الاول اللي درت عليه، ماشي مع دوك العوام اللي قبلها. 95% وهذه 85%، دونك غادي نديرو ريغولاريزاسيون. كنديرو 34%، 34,000 موان نفس الحاجه 40,000 فوا 95% اللي هو لو طو نتاع البروراتا نتاع 2004 فوا 1/5 تخرج موان 800. ديديكسيون قلنا كي كتخرج الموان صافي دير خصك واحد المونطو تريكيبيريه، يعني بحال الدوله ترجع لك واحد المونطو. داكشي علاش كنسميوه ديديكسيون. في 2005 شحال عندنا 80%. راها شحال باش نقص ب 5 بوين. ملي كتنقص ب 5 بوين ولا تزيد غير ب 5 بوين ما كنديروش الريغولاريزاسيون، حتى تفوت 5 بوين عاد كنديرو الريغولاريزاسيون. هيا فارياسيون نا با ديباسي 5 بوين 5% با دو ريغولاريزاسيون. في لاني 2006 اللي هي لاني الاخيره شحال عندنا 71% وكان عندنا 85%، يعني راها نقصت بكثر من 5 بوين. بصح شوف شحال درنا من الاخر. الماتيريال فوقاش شريناه في 2000 شريناه في 2000 شحال خدم 2001 2002 2003 2004 2005 صافي راه دازت 5 ملي كدوز 5 يعني داك صافي بحال اللي ما كتبقاش دير الريغولاريزاسيون. داكشي اللي رانا هنا 2006 ميم سي كو فارياسيون ديباس 5 بوين مي لا ديري دو في دو ماتيريال اي ديجا تيرميني، يعني ديجا تيرميني لا ديري دو في ديالو. ما بقاش داك الماتيريال واش راه توتالمون امورتي، واش ما بقاش عندنا ولا يعني نقدروا نمشيو نبيعوه ولا صافي نتخلصوا به حيتاش ما بقاش هذيك فات 5
ملي كتفوت ديك لا ديغي دو في نتاع داك الماتيريال ما بقى لك ما دير فيها الريغولاريزاسيون. صافي هذه هي لو كا ديال الريغولاريزاسيون، راه فيها كلشي. هنايا درنا لو كا ديال الحساب ديال البروراتا، شفنا الريغولاريزاسيون.